بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما فرغ من البحث الذي تعلق بصيغة المستقبل ولفظه شرع فيما يتعلق بمعناه فقال وإذا دخل لفظ لم على المستقبل ينقل معناه إلى الماضي. ሁለቱም ይችላል በእምቢን مستقبل ይሄኛው አንተ مغيرها ينقل ويس ينقل معناه ينقل معناه إلى الماضي وإذا دخل لم على المستقبل ينقل معناه إلى الماضي ينقل كان للم من هنا ينقل كان لمستقبل أيوه ينقل لمستقبل ينقل للم نعم. وفيه نحو لم يضرب أي لم يقع الضرب في الزمان الماضي لأنه أي لفظ لم مشابه لكلمة الشرط. أيوه أعني أن لم من حيث اختصاصها بالفعل كما أن إن إذا دخل على الفعل ماضيا كان أو مضارعا ينقل معناه إلى المستقبل. من هذا؟ نوكو نو كلمة شرط يمثلها نو عن لم يحصل تسبب فعله أهون شرط يمثله لم كمن أكوية بفعل مختصم كمن أكوية لم يتوقع الشرط فعلين جاي جبا بيجين يمكن قدر له مثلا إذا السماء انشقت بالنلا إذا السماء انفطرت إذا شق كونه سم لا يجبا نقدر له إذا انفطرت السماء انفطرت من الله إذا انشقت السماء انشقت شرط فعلين جاي جبا لم هنن بما يزو ما نمثله شرط مسلول فكما أن إن إذا دخل على الفعل ماضيا كان مضارع ينقل معناه المستقبل كذلك كلمة لم ينقل معناه بتلك المشابهة. كل من نشأ له ما له نقلة تدرج لا يهننيو انتنو إن سيجابكو مثلا إن ذهبت أذهب وتلوه من دم هنا إن ذهبت أذهب كهير يالله يو إن جه ده كهونه يالله هذي لمتى قال باركو الرقم ذهب في المدينة فصل في الأمر والنهي. الأمر صيغة يطلب بها الفعل بفتح الفعل من الفائدة بكسر كيرا من يلو فعلنا فعل منه بها الفعل أو بها الفعل منه. أنت اللي بيتك مشابهة جرسنا. نعم. كذا فصل النهم. هيا. في الأمر والنهي. الأمر صيغة يطلب بها الفعل. من الفاعل الغائب أو المخاطب خاص المبني للفاعل. ويلقبت بفتح الفاعل. بفتح الفاعل. بفتح الفاعل بفتح الفعل عند سبحانه الفعل فتح لي فأنو إيه فأنو لكنه بفتح الفاعل يطلب بها الفعل. ሁለቱም እንትናቸው እንትናይሉ ፊዕል ብንለው ይጥለው ቢሃል ፊዕል ቢለው ማዕናው فعل ሰው የፈለገው እንት ሐዲስ እኮ ፈልገው ነው ግን ይሄ መታየት ያለበት ንስኻ ነው የጀገሩ ንስኻችን ሁሉም አንድ ነው ንስኻ የተለየ ቢኖረን ኸይር ነው من الفاعل الغائب أو المخاطب خص المبني للفاعل بالتعريف لكونه الأغلب بالتعريف مالته بالتعريف الغائب أو المخاطب خص المبني للفاعل بالتعريف تعريفك على ما سقبتنا الفعل سنة انقدر عنك الفعل شيء معرفة معنى له تعريفنا تنكي معنى له لمن تعرفه لمن تنكره عندهم أصله تنكر يكون معرفة النت طارئنا
أصله يعني هنا لمنا هنا أنتم معرفة الغائب على كون من الفاعل على نكون يطلب الفعل من الفاعل الغائب أو المخاطب خص المبني للفاعل أدين بالتعريف لكونه الأغلب أيه لكونه الأغلب كما خصه ابن حاجبي ابن حاجبي يكون شيخ ابن مالك أنه كبير اللغان في تعريف أمر المخاطب لذلك حيث قال صيغة يطلب بها الفعل من الفاعل المخاطب ما الحظر كمخاطب بالتابع لو خصصونه ابن حاجب على كل خاصة ابن حاجب في تعريف أمر المخاطب لذا أقدم لغائب لمخاطب بالنبه أهم قل هي نبان تمروا بالمراحو ولا تمروا لغائب لا تمر ولا ابن حاجب قل يدرجوا لمخاطب بالتانو لذلك حيث قال صيغة يطلب بها الفعل من الفاعل المخاطب قيده يقدمه من الفاعل لازم يقولوا نحو أهون مخاطب سبال غائب يتجزم عليه بذي تعريف معنى بذي تعريف نحو ليضرب هو ليضرب ميلو مثالي ما هي دي مثال بمعنى ببالك كتابونه بابن حجب ليضرب كغائبنه ببالك كتابونه ليضرب إلى آخره تقول زيد ليضرب زيدان ليضربا زيدون ليضربوا هند لتضرب هندان لتضربا هندات ليضربنا واضرب ودم خطأ واضرب أنت اضربا أنتما اضربوا أنتم اضربي أنت اضربا أنتما اضربنا أنتم وهو مشتق من المضارع بلا واسطة ولذا أخره عنه واسطة له يقدمها لله أنتني له وهو مشتق من المضارع بلا واسطة وآخره عنه من مضارعين ማነው እንትን ማዲ አምር ከሙዳሪ ግን ሲቃቅ ይደረጋል ብሎ ማለት ነው على حركاته وسكناته ይመጣል ማለት ነው ضرب يضرب يدري አይደለ ነሰረ ينصر انሱ አሁን ሷዱ አይነ ከሊሙን የሚከተለው አምር የሙዳሪ ነው ضرب يضرب يدري انሱ ذهب يذهب يذهب يلكن بالحركات እና ወሰከና ስለተከተለው እንጂ مشتق منهم دوما مصدر ነው على كل الرجح سلفنا الكتاب والمصدر الاصل واي اصلين بلا واسطة ولذا أخره عنه وبواسطة المضارع مشتق من المصدر فلا ينافي قوله واشتقاق 19 من كل مصدر بلو نبره لأن مراد بالاشتقاق المذكور هناك أعم من أن يكون بالذات بالواسطة كما أشرنا هناك وإنما كان هو مشتق من المضارع دون الماضي لمناسبة بينهما في الاستقبالية أمر مصدر أمر مشتق هنا أنتم نو ማለት በዋስጣ ነው የሚለው ይዘን ነው ይሄ ደግሞ بالواسطة ነው ያኛው አዕም ነው ማዕናው ያሁኑ ደግሞ خاص ነው دومن خاص ሲነሳ አዕም ውስጥ ምሳሌ እንጂ የሚሆነው ያንን አይخصም ايوه ذكر بعد افراد العموم اي خصص من له دوما مشتق منه عنه مصدر التقفوا منه بمناسبة بينهما اي بين الامر والمضارع في الاستقبالية اي في انتساب معناهما الى الاستقبال أيوه. وذلك ظاهر في المضارع واما في الامر فلان الطلب انما يكون لما لم يحصل بعده ايوه لما لم يحصل بعده لو كنت طلبه لا هنا نقرنه አሁን ላይ ሆነ ነገር ነው ይሄኛው ግን ለማለት እኮ ሙዳሪ ላይ ግልጥ ነው ናም አምር ላይ ከሆነ ግን አሁን አልተገኘም ከጠይቅን በኋላ ነው የሚገኘው ለዚህ እኮ ተብሎ ይድሪብ ብትሉ አሁን ጀምሮ ነው የድሪቡ ግን አሁንም ኋላ ሊሆን ይችላል አሁን ሙስኢስቲቅባል የሚለው ማዕና የበለጠ ግልጽ የሚሆነው አምር ላይ ነው ሙዳሪ ላይ ነው ሙዳሪ ላይ ነው الاستقبال قلت ስለሆነ አምር ላይ ከሆነስ አምር ኩል ሐል ነው ግን ላልሆነ ነገር ያልሆነ ሁሉ ሙስተቅቢል ነው ግን ሊሆን አሁን ተጥዷል ሐለን ነው አምር ሐለን ነው ሙዳሪ ሙስተቅበለን ነው ሐለን محتمل አለው ግን ihtimal የሚወገደው ነው ሲን ሲገባበት سأذهب قال ለምን የምትخلصው ሲን
لاستقبال بعد أن كان محتملا له وللحال إنه لما لم يحصل بعده ولا لما إنما يكون لما لم يحصل بعده ولا مناسبة بينه وبين الماضي جرسوه. وهذا وجه التخصيص بالنسبة إلى الماضي. وأما أنه لم يشتق من المصدر ابتداء كالماضي فليكن أقرب إلى الضبط. فليكن أقرب إلى الضبط. فليكن أقرب إلى الضبط. ولهذا ذهب الثلاثي إلى أن اسمي الفاعل والمفعول مشتقان من الفعل بالوالد بها. فليكن أقرب إلى الضبط. عندي يخط متى يتلبس فليكن أمر كونه فليكن كلمة تجزم ولا دين يرجع هذه مسألة. فليكن أقرب إلى الضبط كلمة يسلف يسلف أقرب عندي هون ما تنشل لما أمر يمتع أمرك يمتع فليكن ابن يا نبره جن أمرهم معنا ولا بأس به. فليكن أقرب إلى الضبط التاي أسلفنا لهن قاعدة. وزيدت اللام في الأمر الغائب لطلب الفعل دون غيرها لأنها من وسط المخارج كما أن الغائب بين المتكلم والمخاطب في كلام تمكن فيهن مناسبة أفعالك في الكلام فناسبه اللام والحال أهون حالنا لامنا سويه مناسبة نرجو اللي بتوقع مخاطب وسطنا لام مخرجه وسط بلو أهون ترجمنا قال تجنّيو هلنا مكاكل بمهون يهنيو مخرجه يهنيو محله منزله. وأيضا كما أن في وسط المخارج من حروف الزوائد والإضافة بيانية. والإضافة بيانية ميتكو حروف الزوائد لونه إضافة بيانية مالك هين مقدر مالنا بينهما استمل إنه من حروف هي الزوائد من حروف هي الزوائد لا معنى أيوة من إضافة الموصوف لصفة مرقم من تلال يهن من له إنه من الحروف الزائدة قن يهن سن المعنى تجمع حرف أمي لما أنا جميسة أن يجمع كهونو تحرفوش لي أمي لنا جني يو إضافة الموصوف لصفة مرقم نبت يجمع كهونو كسروش حرفوش أمي معنى نجني من نجني من ديننا تجمعوا يتجنّوا كهون حرفات من المعنى يمتابن يتنجوا معنى تقلت هنا بيان يجمع الإضافة من حروف هي الزوائد. نعم فتكون خالفة لزيادة. وهي أي حروف الزوائد الحروف التي يشملها قوله يا أوس هل نمت ولم يأتنا هل نمت ولم يأتنا سهو فقال اليوم تنساه. يا هول استنم بالوالبال في يوم يا هول استنم بالنتنا وبال ملحو يا هول استنم هاويت السمان بلو يسوي جمع فشيبنا يالو هاويت السمان أو سألتمونها أو أتاه سليمان أو أتاه سليمان أو يقول سألتمونها سألتمونها يكون ملك رجل درس شيخ درسه يتيقوال سوى ملسلن ملسولتال أهم يتيقوال سألتموني هيلو أو أمان وتسهيل بلول أمان وتسهيل يا هول استنم أسروش ناتشو حساب سبوشور مما تسارع النزي جماري كالك النزي هيوت أمنونجي النزي دوما زائده هنا للم أنت سأدرقاتشو قل النزي سيجيزاتشو كلهم ترقماتشو الله ترقمالاتشو النزي مانيو ما أنا اللاتشو سألتموني هذا عندها عربي قالكم أنست موليها أنست موليها موليكم معطينه آنست هون آنس من جانب الطور ما يتنو أو أنس سجن ماجنيتنو
فقول الشاعر أبي عثمان المازني هنا ليب هاويت من باب آل ما أي هاويت من الباب الرابع نو هاويه وكنو لعلي إلى من قد هاويت أطير اندالو هاوية يهوى سهون أحبنو هاوى يهوي سقطنو هون هاويت السمان فشيبنني نوفل سويو وأما ما يكون من باب ضرب فهي هاويت فهو بمعنى السعود بمعنى السعود أو بمعنى السقوط. السمان جمع سمينة يعني النساء السمان. سمان فعال له هي فعيلة جمعنه فعيلة فعال من هنا هون هاويت السمان يعني النساء السمان نو فشيبنني لا يا لجزوك يا لنو جعلتني تلك النساء وأن أشيب قبل وقت شيبنا وقد كنت قدما هاويت السمان لهن فعل بمعنى مفعول من فهو بمعنى سؤال أنت نكونه معنى نكونه من الباب الثاني سهول من الباب الرابع سهول أحبنا من الباب الثاني سهول يسعود ويسقط تقرأني معنى له مالنا أو هوا يهوي ويوطأ ويودك قشور يالله هوا معنى تنالله بالأول هوا من الهويين سقط قارت معنى له تلازم له هوا مع السقوط إنه معنى بمكاسرة الشدائد وتحميل الأحزان والمصائب في مواصلتهن واستمرت محبتي إياهن إلى أن شئت قبل المشي هون يهم يفسرون ويؤيده قوله قد كنت قدما هذا السمان وقد كنت قدما بكسر الكاف وسكن الدال بمعنى الزمن التقديم الزمن القديم درو جمرو يرى هاويت السمان وأين حروف الزيادة من بين حروف البيت بقوله أي حروف هاويت السمان ليلمنا أي هذه الحروف العاشرة التي هي الهاء والواو والياء والتاء والحمزة والاعتبار إنما هو بالكناية دون اللفظ ما لفظه يعني من كناية عشره من نقرونه قالوا لله وإذا قالوا وآتاه سليمان يشتملها أن هون من قالوا من يجوا الحرف ميلون نترجم ما دينته إلا أهم ترجم يسمع قالوا ويسترجم يسمع لا يهمنا يوم فلقوا قالوا سبسبوا يقول لنا ميلون قلنا إسكاه يجينا شهول مسالوش معنى الله وأتاه سليمان يشملها واللام والسين والميم والألف والنون وحكي أن أبا الأباس أيوة المبرد سأل أبا عثمان فقال له كيف تجمع البلد كيف تجمع حروف الزيادة فأنشد البيت فقال له فقال له الجواب يرحمك الله قال المازني الجواب له هون ملس لي يكون قد أجبتك مرتين አሁን እንግዲህ ሙበሪድ ይጠይቃል ይሄኛው ደግሞ ቤት ገጥም ያነባል ገጥም ሲያነብልህ መልስልኝ እንጂ ይለዋል እሱ እንደመልሷል እንደሚታወቀው ሙበሪድ ማለት እስሙን على مسمى ነው حتى ይሄ ለቀብ علم ላይ ሙበሪድነትን ያሳያል ማለት ሙበሪድ እንዳትሩ ብሏል ይባላል ሙበሪድ ነው እኮ ያቀዝቃዥ እኮ ነው የመስሪዮች እንትን ነው ይሄ ኢማም من ائمه النحو ነው فقال له الجواب يرحمك الله من الجواب أكون عاطني جواب أكون ملس اللي يالونه قد أجبتك مرتين رسول الجواب أكون المفعول فعل محذوف مرتين يا ملش ያለው ሁለት ጊዜ ቋሉ ሁለት ጊዜ እንደመለሰው هاويت السمان فشيبنني وقال كنت كذبا هاويت السمان ولا جزء كل ملص أو يريد كل شيء يريد قوله هاويت السمان هنا يكون ولا جزء ملص قالوا ولا جزء يتوهبي وليس معنى زيادتها أنها تكون زائدة في كل مكان تكامل قاعدة
حروف الزيادة እነዚህ ናቸው ማለት እነዚህ ያሉበት ሁሉ زائدة ነው አይደለም ግን زائدة ከተገኘ ከነዚህ አይወጣም ነው ከነዚህ ውጪ ከሆነ መታየት አለበት بل معناها أنه إذا أريد زيادة حرف فإنما يزاد منها لا من غيرها إذ قد تكون أصولا ألا يرى أن حروف هويتها أصولا كلها وإنما يعرف كونها زائدة من كونها أصلا بأن هي أعرف شهوته وإنما يعرف كونها زائدة من كونها أصلا هو زائدة مهون أصل كمهون من الليل صرفي ما يمزنه بأن توزن وزنه ميزان على مثلا من دنيا ميزانك أصلنا غير أصل المالية دمو بتأم كله وتستخرجنا عدل استفعل أصله استفعل بفاء بعين بلا متذكر له أصل ولا ولا زائدة انتهى إن طلق عدل إن فعل بفاء النبعين لا تذكرنا كذا وجعله زائدة بلفظ يتنقر مثلا قاتل بتلو بلفظ يتنقر فاعل قاتل سنة معرفنا فاعل سنة معرفنا دوما زائدة من نقر بلفظه بفاء بعينه بلا متكيل لا أصله وتخرج الزائد بلفظه لا يقابل فاء وعين ولا من أيوه زائد وذا مقابل يهون ما يبقى في كتابه ميزانه هنا እንዴት እንዘናለን زائد بلفظه مثلا فعل كلمة عين كلمة لا كلمة يلسا من له أصل تقول ضرب فعل وزن أصل له كله يضرب السا يضرب يفعل زائد የትኛው ነው بلفظه የተነገረው በፋኡና በአይን ወላ መተከል ያለስ ምንድነው أصل ነው የግንስ ነው ያለው ቅድም ያው ነው አሁን ያው ነው አይደል እንዴ وضارب وزنه فاعل ومضروب دا سنل الف ነው አሁን فاسنل ማሁን አሪፍ ነው بلفظه ከተነገረ زائد ነው በፋኡና በአይን ወላ መተከል ያለው ይሄ ነው ሚዛን ዋናው ጥቅሙ ይሄ ነው ومضروب وزنه مفعول አሁን مفعول ስንል በአይነ ከሊሙ በላመተ ከሊሙ ያለው እንዳለ ሆኖ ሌላው بلفظ እኮ ነው ይሄው ዋው زائد ነው ማለት ነው ሚሙም ያው ነው ቅድምም ነው አሁንም ነው مضروب مفعول ومكرم وزنه مفعول ሁሉም አስል ነው واستخرج وزنه استفعل وقديت وزنه فاعل قضيب بتلو وقدير وزنه زائد የትኛው ነው فاعل ስንል ያው بلفظ ነው ቅድም حما سنل وزنه فعل وعلى هذا لا يزاد في أمر الغائب من حروف العلة مع أنها أولى الحروف بالزيادة حتى لا يجتمع حرف علة إحداهما للأمر والثانية للمضارع حرف العلة يجتمع من الغائب ليس وسؤنت ولا تنمتا يا أمرنا يا مضارع وكسرت اللام أي لام الأمر مع أن من حيث حروف المعاني التي جاءت على حرف واحد أن تبنى على الفتحة التي أخت السكون لأنها مشابهة باللام الجارة في الصورة وإنما شبهت بها لأن الجزم في الأفعال بمنزلة الجزم في الأسماء أيوه تقابل الله شوف والجزم في الفعل بلا امتراء بالقرآن والجزم في الفعل بلا امتراء نقال بالملحق بالأسماء جر استئثار سادر بالأفعال جزم تليفة بمقابلة الجر فيها لأن في الفعل الرفع والنصب لأن في الفعل الرفع والنصب في مقابلة الرفع والنصب في الأسماء وفي الاسم جر وليس في الفعل جر إلا لما عرف في موضعه على شكل النسكال تعدي لنا فعل سكينه جر سكينه هو تبانده هنا اسم خفيف نو جر سكيل نو تعدي انديور أكفافا بوتالي توقع على النحو لنهي من النسو بل فيه الجزم فيكون الجزم في الفعل بمقابلة الجر في الاسم وبمنزلته فيكون الجازم بمنزلة الجار فجعل صورته مثل صورة الجار وعمل به معاملة الجار في الاسم بتقال انقده ليكم نهم فليقول خيرا
أو ليصمت بن لام الجر مثل لام الأمر تكسروا في السورة سلم الجنين بمن لا يشوم جر ما لا يقبل سم الله لام الأمر فعل الله هي تقابل الله وأملت الواو وعمل به معاملة الجار في الاسم وأسكنت اللام الأمر بالواو والفاء وأسكنت اللام الأمر هي لام غلط نونتو المغبت اللبت مضاف كون وأسكنت لام الأمر أهو وأسكنت لام الأمر بالواو والفاء يعني لام معرف كهنا مضاف إليه من غير اللبت مضاف إليه علي الله مضاف إليه لا الكال المثال من سهونه وصف سهون الجعد الشعر يالون يمثل الضارب الرجل يالون وصف سهونه جامد لا بيدق بلنا على ሁለቱም ላይ መኖር የለበት ይዷፋና አለ ባንዴ ሰው ታይል يعني تسكن اللام أي تسكن اللام بعد الواو يعني تسكين اللام بعد الواو والفاء تسكين اللام بعد الواو والفاء انت ندير عندهم فليقول خيرا فليقول كفاء بها تسكن فليقول فلتقم طائفة بعد الفاء تسكن كاوس بها لا بيهون وليوفوا نذورهم كواو بها لا تسكن أو يعني تسكين لهم بعد الفاء وبعد الواو والفاء أكثرنا ولا أقلس ما كسرنا أيهو ما كسرم قلل ننجل مثلا من دين الدنيا فلي تقوم تلسل سوية فلي تقوم فلي تذهب يجن أقلنا كواونا بن كفا بها سهون أكثرنا لكون اتصالهما بما بعدهما أشد لكونهما على حرف واحد فصار الواو واللام بعده وحرف المضارعة وكذلك الفاء معهما كلمة واحدة هنا على وزن فخذ هنا أيها فخذم كتف من دلالة فتخفف بإسكان العين فخذم كتفم كتف من دم شلو أيها محركم مسكر انت شاله فخذ الشاله وأما ثم فمحمول ثم بها سيهرو ثم فمحمول عليها لكونها حرف عطف مثلهما لكونها حرف عطف مثلهما لكن لا يكسر السكون بعده كسرته بعدهما لكن لا يكسر السكون بعده كسرته بعدهما كفأنك ያለው ብዛት ከሱም በኋላ ያለው ጋር አይመጣጠንም ከሱም በኋላ ያለው ቀላል ነው ከሳቸው በኋላ ግን ያለው ይበዛ ነው የሱ ከስራ የሁለቶቹን ከስራ ብዛት አይመጣጠንም لكون حروفها يمن يسمى أكثر من واحد የነሱ ግን አንድ ስለሆነ ተአድልል ነው አሁንም እንትን ነው እንጂ ያን በሐከላቸው ላይ ያለው ከከሊመቱ ዋሂዳ መቆጠሩ ሱም ላይ አይሆንም እነዛ ግን አንዳንድ ስለሆኑ እንደ ከሊመቱ ዋሂዳ ተቆጠሩ ثم ራሱን ትላለች እንትን አለች ايوه نحو وليضرب فليضرب ثم ليضرب كما أسكن العين في الفخذ للتخفيف أصله فخيز بفتح الفاء وكسر العين ويجوز فيه سكون العين مع فتح الفاء لخفة كما ذكره ويجوز سكون العين مع كسر الفاء بنقل كسرة العين إليها ينتنون يخاؤن ويجوز كسر العين والفاء لكون حرفا لكون حرف الحلق لكون حرف الحلق قويا فيتبع ما قبله وكذا يجوز كل ما جاز في فخذ في كل ثلاثي عينه حرف حلق مكسور من اسم أو فعل نحو شاهد تتلاله شاهد أيوه هي تقام قاعدة نقرون ማንኛውም ሱላሲ ይሁኑ አይነ ከሊሙ
عين كلمة حرف حلق هنا هلا لي مكسر ما سكن هي قام قاعدة عين كلمة مشاهد سن من دينه حرف الحلق نو ها ما دين ما سكن فخيل سن لسه خاو من دينه حرف الحلق نو ايه هو አሁን ይሄ እንትናም ባይገባበት ነው አይደል ከዛ ወጣው ነው ዝም ብለው እኮ ነው አሁን እኮ የመሳሰሉ ነው አሁን ለተክፊፍ ብሎ መሰከንን በተመለከተ ነው እንደሚታወቀው حرف الحلق قوي ነው قوي ስለሆነ ማለት እንደፈሰስ ያስፈልገው አይኑና ወይላሙ ከሆነ ሙዛሪው ላይ ፈተህ ይፍተሁ ያልነው እኮ ያንን ቆዋን ተለማለ ነው ونذيره أي نذير لام الأمر في الإسكان في الواو وهو بسكون الهاء وفي الفاء فهو بسكون الهاء لتشبيها له معناته بسكون الهاء وفي الفاء فهو بسكون الهاء تشبيها له بسكون الهاء نمي هنا ولا أسئلة ما تمثل بلد في الواو وهو بسكون الهاء بما ضم عينه أنه عضود وهو كله هاء أهون وهو بنل من دلينه لواو وفي الفاء من دل من لو فهو بسكون الهاء بواو سهون وهو بفاء سهون سملون وفي الفاء فهو بمن بسكون الهاء تشبيها له بما ضم عينه من نحو عدد ماللا فكما يقال عدد يقال وهو بسكون عدد اللي يبالو مثلا هاء ضم هنا وهو ايوه وحذف حرف الاستقبال عن خطأ عندنا انتن وهي ولا عندها بقى يفهم مش مشكلة مطلق